مرحبا. فيديو اليوم إن شاء الله سوف نشتغل على بندانة بغرزة الجراني. عندي هنا اللون أخضر فاتح وهو خيط صوف، ثم إبرة رقم 3. Hello watchers, today I'm going to create bandana. I have here yarn, cotton yarn and needle number 3. Let's start. أول شيء بدأت بسلسلة من 4 غرز. I start with 4 chains. صنعت 3 أعمدة. I create 3 double crochet. الآن 3 حلقات 3 chain، وفي نفس العين أرتفع ب3 أعمدة مرة أخرى. And in the same stitch create 3 double crochet. like this. أرتفع ب3 حلقات 3 chain. In the same stitch again 2 more colors double crochet. ثلاث أعمدة ثم 3 حلقات 3 chain and go between the 2 stitch، ثم أتي إلى هذا الفراغ ثم 3 أعمدة مرة أخرى. أبقى في نفس الغرزة 3 حلقات 3 أعمدة. ثلاث حلقات 3 chain and go to the last stitch and create 3 double crochet. اوكي، 3 حلقات وأتابع بنفس الطريقة. اوكي، 3 chain هنا الغرزة التي تكون دائما في أول بداية السطر من أجل التزايد.
إذا صنعنا الخيط الذي يمسك البندانة من أسفل الشعر بهذه الطريقة من الجانب. نفس الطريقة الجانب الثاني نقوم بصناعة سلسلة، ثم بعد ذلك نصنع غرزة حشو